يا الله يا الله أن آثروا رضا المخلوقين على رضا الخالق. أن آثروا رضا المخلوقين على رضا الخالق، يعني مجاملة الناس، المداهنة. نعم. فأنا لما بيجي بطلع هيك بمجتمع من المجتمعات عم يصير هالتجار فيها بعيدين عن السلوك الإسلامي، بعيدين عن مجالس العلم، بعيدين عن مجالس الآخرة. بيجي بدي يقعد انصحهم ولا ما لازم انصحهم، هذول بعدين بيزعلوا مني، وإذا زعلوا مني مشكلة، بصير الفوائد اللي عم تجيني منهم بتنقطع. نعم. لا، بسكت وبمعس الموضوع وجاملهم هذول كذا وكم وكم. نعم. نحضر حفلات عقود أمثال ذلك، يقوم من يتكلم، الحديث كله عبارة عن مديح وثناء الإنسان العظيم الكذا الكذا، وهو يعلم أنه ليس كذلك، مشان يعني يصير فوائد منه بيناتهم من وراء ذلك. إيثار رضا المخلوق على رضا الخالق ما بيصير يا أخي. الإمام لازم يخلي الناس تزعل منا، طيب معلش، ما لازم تخلي الناس تزعل منك، لكن ضمن حدود الحق. انت بتقدر ما تخلي الناس يزعلوا منك لما بتجي تأمرهم بلطف وبتنهاهم بلطف. نعم. هلا كثيرا ما أحدنا يقوم خطيبا فيزبد ويرغي ويتكلم عن الدولة، والدولة جائرة وما عم تطبق الإسلام وما إلى ذلك. نعم. ليش؟ مشان هالناس تسفقوا له ويقولوا عنه ما شاء الله كان جريء، اليوم حكي يعني ولا خاف ولا شيء، يعني هاي الأمر بالمرء يهدف من عمله رضا المخلوقين. نعم. لا تحاول لا رضا الحاكم ولا رضا المحكوم، حاول انك تسترضي مين؟ الحاكم اللي بيحكم الكل، اللي هو ربنا سبحانه وتعالى.